بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى. هلا معك الله الله. الذي خلق فسوى. ايوه كده. ايوه. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى. ايوه حلاوتك. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. يا سلام. سلم يا عيني. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي